السلام عليكم ورحمة الله. أهلا ومرحبا بيكم في موضوع جديد مهم جدا بنجاوب فيه على سؤال من الأسئلة المهمة اللي بتجيلنا على منصاتنا على السوشيال ميديا. موضوعنا النهاردة هو مشاكل التخدير. مشاكل التخدير. مين مننا أول ما بيتقاله كلمة عملية، أول ما تيجي والدكتور الجراح يقول له أنت محتاج عملية، يجي على طول في مخه التخدير ومشاكله؟ وكتير جدا بنسمع على جرعة زايدة، وبنسمع عن الحساسية، الكلام ده كله بنسمعه. ايه الموضوع؟ الموضوع ان احنا بنخاف نتكلم في الحاجات اللي بتقلقنا، وكتير مننا ما بيعملش العملية عشان خايف، وده احنا بنسميه الخوف السلبي. وده الحقيقة بيؤدي الى مشاكل كبيرة جدا بتخلي العيان ما يعملش العملية. وانا الحقيقة زي ما عودتكم دايما في كل حلقاتي اللي من عشرات السنين، بنتكلم وبنفتح فيها مواضيع في غاية الأهمية، وبنطرق فيها كل شيء، ما بنسيبش حاجة، من أول نزيف اللوز، من أول مشاكل، كل حاجة بنتكلم فيها، لأن الحقيقة رسالتنا هي توصيل المعلومة الطبية الصحيحة، لعله يا رب يكون في ميزان حسناتنا. فمثلا تخيل انت لو عندك طفل صغير عنده لوز، محتاج يعمل عملية لوز، وعامله له مشكلة، عامله له مشكلة في السمع، عامله له مشكلة في ضغط الودن، عامله له مشكله روماتيزم، عامله له مشكله خنقه ونفس. طفل صغير عنده سنتين، عنده 3، عنده سنه، ووالده ووالدته مش عايزين يعملوا له العمليه لان هم خايفين من موضوع التخدير. هل ده ينفع؟ تخيل مثال تاني، حد عنده شخير وهو نايم وخنقه، وده عامل له مشكله في الضغط والسكر والقلب، وعامل له مشاكل اجتماعيه، وعامل له مشاكل مع زوجته في العمل وفي السواقة وفي النوم، ومشاكل الشخير بكل الحلقات اللي احنا اتكلمنا عليها فترات طويلة جدا. ويجي يسمع كلمة عملية ويبقى فاكر ان هو جاي عشان ياخد قرصين ولا دواء يمنع له الشخير، ولما نقول له محتاج عملية يقول لا لا، بنخاف من العملية والتخدير ومشاكله. طب ما تيجي نتكلم بصراحة، ايه هي مشاكل التخدير؟ ما تيجي نقول مشاكل التخدير الحقيقة هما 3 حاجات. يا اما مشكله في المريض، او مشكله في المكان اللي بيتعمل فيه العمليه، او اختيار طبيب التخدير. يعني ايه؟ يعني مثلا لو جينا اتكلمنا على ممكن يبقى المشكله في المريض نفسه هو اللي ادى الى مشاكل في تخديره. زي قلنا لو العيان مش متحضر كويس. يعني ايه مش متحضر كويس؟ يعني انا بقى دايما كتير جدا اقول للعيان انت لازم تصوم لي قبل العمليه ب7-8 ساعات. مش هضحك عليكم، كتير جدا، مش كتير يعني، الى حد ما بيصادفني حالات كتير جدا بتيجي تعمل عمليه ويبقى واكل وما بيقوليش. طب ليه؟ وكتير جدا يجي يقول لي لا اصلا عشان هعمل عمليه، فانا الحقيقه اكلت قبل العمليه بساعتين وما قلتلكش، عشان عارف ان انا هعمل عمليه وهقعد لي بعد العمليه 6-7 ساعات، فانا قلت اكل قبل العمليه. ده كلام طبعا مش مظبوط، كلام خطير جدا. عشان كده تحضير العيان قبل العمليه وصيامه قبل العمليه من الحاجات المهمه جدا، وخاصه الاطفال الصغيرين اللي دايما بأحذر والدة الطفل خدي بالك ما ياكلش قبل العمليه ب6 ساعات. التحاليل مهمه جدا، لازم التحاليل المريضي تتعمل، والتحاليل كل عمليه مختلفه عن الثانيه، وفي حاجات روتينيات. لازم يتاخد من المريض تاريخ مرضي مظبوط عن كل شيء، عن وزنه، سنه، فتحة بقه شكلها عامل ازاي، اكسجينه شكله عامل ازاي، ضغطه، سكره، الادويه اللي بتاخدها، الادويه المزمنه، ادويه السيوله، ادويه الضغط، ادويه القلب، عمل عمليات قبل كده في القلب. كل الكلام ده ضروري جدا ان احنا نعرفه من المريض قبل ما نعرضه على دكتور التخدير. عشان كده لازم يكون جاهز المريض، جاهز لدكتور التخدير، وما يخبيش حاجه. يعني ما يجيش مثلا يبقى المريض عامل عمليه في القلب، او المريض بياخد ادويه سيوله، او المريض عنده مشاكل كبد او اي حاجه، ونقول له ويخبيها عن الطبيب. تاني حاجه مهمه جدا، المكان اللي بيتعمل فيه العمليه. المكان ده لازم يبقى مجهز حسب نوع الجراحه اللي هتتعمل. فمثلا هنتكلم، لو اتكلمنا على مركزنا، احنا مركزنا بنتعامل فيه مع حالات صعبة الحقيقة، سواء كان وزنها كبير، سواء كان حالات الشخير وانقطاع النفس، كلها تقريبا عندها ضغط وعندها سكر وعندها مشاكل في القلب، وعندها حاطة دعامات وعاملة قلب مفتوح.
حالات النفس بتاعها مبقاش كويس، الوزن زياده، الرقبه بتبقى قصيره وضيقه، وفتحه البق ضيقه. الكلام ده كله مهم جدا. عشان كده لازم المكان اللي بيتعمل فيه العمليه يكون مناسب للجراحه والعمليه اللي تتعمل. عشان كده بقول برضو على سبيل المثال المركز عندنا مجهز ب احدث ما يكون من اجهزه التخدير، احدث ما يكون من المناظير، مناظير التخدير، مش مناظير المريض، لا، مناظير اللي بتستخدم للمريض عشان ننيم بيها المريض، اللي بنسميها فيديو لارنجوسكوبي مثلا. ده مهم جدا. الادويه اللي بتستخدم للمريض بتاع القلب والسكر والضغط مختلفه تماما عن المريض الطبيعي. التمريض لازم يبقى فاهم كويس قوي في التخدير. عشان كده احنا بنقول المكان لازم يبقى مجهز. عشان كده ممكن يحصل مشكله في التخدير بسبب ان المكان نفسه مش مجهز. اخر حاجه بنتكلم فيها وده مهم جدا وموضوعنا هو طبيب التخدير لازم يبقى مناسب. يعني ايه مناسب؟ احنا لا نتكلم على كفاءة الطبيب التخدير ابدا، لان دي موجودة وواجبة، وكل اطباء التخدير على مستوى عالي جدا من المهارة والكفاءة، لا نتكلم في هذا. احنا بنتكلم على ان التخصص في مثل هذه الجراحات مهم. بمعنى ان احنا زي كل حاجة النهاردة احنا عندنا طبيب انف واذن متخصص في جراحات الشخير، طبيب انف واذن متخصص في زراعة القوقعة، طبيب انف واذن متخصص في اورام الرقبة. كل الحاجات دي تخصص مهم جدا. عشان كده احنا برضو في طبيب تخدير متخصص مثلا في حالات السمنة، طبيب تخدير متخصص في حالات القلب المفتوح، طبيب تخدير متخصص في حالات المخ والأعصاب. الكلام ده كله لأن خبرات الطبيب بتتحسب بعدد الساعات وعدد الحالات اللي هو اشتغلها في هذا التخصص. فعشان كده طبيب التخدير مهم جدا هو يكون متخصص في عمليات جراحات الشخير بما فيها من توقف نفس ومشاكل في دخول الهواء، ومشاكل في زي ما بنقول تركيب الأنبوبة، ومشاكل في ان العيان نفسه بيبقى مخنوق من غير حاجة. العيان نفسه بيبقى مخنوق من غير حاجة. فتخيل. عشان كده جدا ده الحقيقة بيحضرني ان كتير جدا بسمع ان بيتقال لعيانين الشخير ومرضى الشخير وانقطاع النفس: اوعى تعمل عمليه لحسن لو عملت العمليه هتخش للرعايه المركزه، اوعى تعمل عمليه لحسن لو عملت العمليه هيفتحوا لك يعمل لك شق حنجري، واوعى تعمل عمليه لحسن عمليات الشخير بترجع، اوعى تعمل عمليه لحسن عمليه. الكلام ده الحقيقه ملوش اي اساس من الصحه طبعا، لان زي ما احنا قلنا المكان مجهز والطبيب متخصص والتخدير متخصص والتمريض متخصص والاجهزه متخصصه. لما كل الكلام ده بيكتمل الحقيقة الأمور بتمشي في مسارها الطبيعي جدا، والعملية بتبقى عملية طبيعية جدا، وخلاص بنعملها كأنها عملية طبيعية جدا. أخيرا الحقيقة أنا تحية تقدير وإعزاز مني شخصيا لكل أطباء التخدير طبعا، اللي هم احنا دايما زي ما بنقول هم دراعنا اليمين، وهو الحاضر الغائب في عملياتنا، واحنا لا ننكر فضلهم بعد ربنا سبحانه وتعالى في نجاح عملياتنا. يا رب اكون موضوع التخدير بمشاكله بقلقه بخوفه بحسناته كلها وفيناها. وزي ما دايما بنقول اللهم علمنا ما جهلنا وانفعنا بما علمتنا. مع تحياتي دكتور هشام إبراهيم.